اكو مرة وولد وابو ثلاثة عايشين ويا عمامهم. فمن مات الابو قالت له نشيل اخذك ونشيل. حطوا منطقة غريبة للتنويه هاي المعلومة. فمن حطوا منطقة غريبة الولد اشترت له سيارة يشتغل بها ويرد لها، وهي حطت البيت بس هو صاحب صاحب مأمن بيه يطب البيتهم وهاي ياكل ويا امه بعد شلون اخوه. ذاك اليوم خابره قال له الساعة 12 بالليل، قال له اريدك تجين انت والسيارة. طلع ما رد، طلع عاجز وكاتب صاحب مأمن بيه. فظل 12 الظهر امه بحثت دقت الباب، حاجة صاحبه تقول له يمه يمه اخوك البارحة ما مر عليك. اي يمه اخوك البارحة ما مر عليك، غاب عني الدار خيك من نمش. حضريت ريوقه وهدومه واقول يرجع ابني قبل لا تطلع شمس. اي يمه مني تشوفه قل لامك تقول حيل مختاضه على ابن الما يحس. عافني ويدران اخاف من الظلام، وهاي سالفته اخذت منها درس. هيك علمني الصبح لمن يروح يبوسني براسه ويروح بلا يحس. وفز والقريوقه وهدوم العلي وعطر هدمه تارس المنزل ترس. يمه يمه اريدك تمشي وتدور علي، يمه اريدك تمشي وتدور علي، خاف بالمستشفى لو ذبوه حبس. لأن قلبي بزني كان شي صار بي وروح أحسها على ابني محموسة حمس. يمه يمه من يرجع لسالم قل لأخوك رايدين أمك تسوي لك عرس. ومن ردوا قالوا لها صاحبه الكتلة، يقول شلتها ونب علي دارمي، يقول لأن من زغره هذا تو النمه وحكت لي دارني، يقول يا الحرس فت للباب خل نحكي وياه، عطر ابني بي موجود بهدومه نلقاه. فردت امه للمقبره تحاكي ابنها تقول له جايبك ويا الغرب يا ابن الوحيد، جايبك ويا الغرب يا ابن الوحيد، هاي هيمه والدرب كلش خطر. شنه ما حسبت بامك من تغيب، تظل وحيدة بسلف عاشوا بي كفر. الما يقدر الضيف من يجبل عليه، من ثدي واحد رضع ويا الشمر. وهسه حبني براسه وترجى السماح، وخلنا شبقك حيل واشتم العطر. الجنت لو شمه ترد عافيتي ذيك من تشوف وليتها طب مبتشر. شنها رضعتك زفت لو در شريف، شنها رضعتك زفت لو در شريف، حتى تالي الوقت تعصي له امر. عاد ظل مرتاح بس عندي سؤال، عاد ظل مرتاح بس عندي سؤال، وحتى ما تعبك وياي انا اختصر. الصوت في من بالملح لو بالصديج كان يدفع بابنا ويدخل دشر. الصوت بمن بالملح لو بالصديج كان يدفع بابنا ويدخل دشر. العباس علي كم تشوف الرباب؟ اهو زادي عذر الخاين، اهو زادي عذر الخاين، اهو زادي عذر الخاين، اهو زادي عذر الخاين، ويحط بشاري زادي عذر الخاين، ويحط بشاري.